دابا مرحبا بكم معايا في الجزء الثاني ديال لاصوص الثانيه اللي غادي نستعملو، حيت استعملنا الاولى في الفيديو الاول. هذه ديال الفيديو الثاني كنستعملوا لا كريم فريش، غادي نحطوها فوق البوطه مباشره تغلى. حطيناها فوق العافيه، ها هي حنا كنحركوا فيها حتى توصل لدرجه الغليان، ومن بعد غادي نكمل لكم اشنو غادي نستعملوا. غادي نستعملوا معاها الفرماج غابي والفرماج كاري. هذا راه ما تيفرق والو على الطاكوس ديال الزنقه، صدقوني. غير حنا ما نوقفوش التحراك ملي تجي لدرجه الغليان. ملي بغيو نرموا الفرماج عاد غادي نوريكم ايطاب باغ ايطاب داكشي كيجي تدريجيا، ما تخافوش منها. من بعد غتبقى لنا المرحله الثانيه، غادي ندوزو نمشيو للخبز ديالنا ديال الطاكوس، تما فين كاينه الخدمه. غادي نبداو هكذا هكذا، وصل لدرجه الغليان غادي نرميو الفرماج. هو فوالا رمينا الفرماج، ها هو يذوب هنايا، هو يذوب. غنبقاو هكذا متواصلين التحراك ديالنا بدون توقف حتى يذوب الفرماج. وما تخافوش منه يبان لكم هكا وتخافوا، غير استمروا التحراك. انا طفيت البوطه، ولكن ها البوطه رانا طافيه كيف كتشوفوا. وها انا كنستعمل ها الفرماج الكاغي، ها هو حيت غادي باش يذوب لينا، والبوطه العافيه سخونه. هاد لا كريم فريش تكون سخونه. واللي ما بغاش لا كريم فريش يقدر يستعمل ياغورت مسوس طبيعي سون سكر، حتى هو كيجي رائع، لا فرق بيناتهم. وبهذه المناسبه تنقول لصاحبتي زينب انا راني ما خنتكش، والله ما خنتك. طاطا زينب راه خضراتك. نعم راه كامل ماكله الفرماج. هنا كندير نعاودو نضرب، ها هو. ولكن هو راه مجرد، راه واخا تبان لكم مطلوقه، راه حتى مجرد ما تيبرد ما نقولش لكم راه حتى يعقد شويه، حتى تجي لاصوص ديالو عاقده. ها هو، ولكن ما تخافوش منه، راه مازال فيه الخدمه، ماشي غير يجيو كل طاكوس. نعم نعم نعم. انا غنكتفي هكذا. ها هو ديالي، ها هو لاصوص ديالتي وجدات، بمعنى كلمه وجدات. دابا وجدنا لاصوص الاولى، لاصوص الثانيه ها هي وجدات. غادي ندوزو مباشره للمرحله ديالنا ديال تقطاع الخبز. نوريكم كيفاش شنو غادي نديروه وكيفاش غادي نستعملوه، كيفاش غادي ما نقول. هوبا ها حنا العجينه ديالنا ها هي روبوزات، ولات زويونه، كتمشي معنا كيف بغينا، ما نقولوش عليها حتى شي كلمه. غادي نستعملوها هكذا. هنا غادي نستعملو هكذا، ولا يهمكم طاكوس ديال الزنقه تيكون كبير، ديال الدار ماشي كلشي في الوسع ديالو تكون عنده المقله كبيره ديال طاكوس كبيره. المهم تنقل صغيره. المقله اللي تستعملي في الطاكوس ديالنا راه ما تيطيبش بزاف، تيطيب غير. انا غادي نوريكم داكشي مرحله ايطاب با ايطاب باش غادي تفهموا معايا اشنو تنقول. تيطيب هو غير نص طيبه، وراه ما نقولش لكم. ها هو انا حصلت على 5 ديال الطاكوس، ولكن طاكوس الاخر غادي طوى كيسه. لا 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 لا، غنخليهم غير 4 ديال الطاكوس، ما تخافوش. نستعملوا هكذا، يمي هكا هكا. حنا غادي نطلقوهم، غادي تشوفوا كيفاش تيجي داكشي الروعه.
هكذا. انا وريتكم يعني الطاكوس كيفاش تيجي. كيف نطلقوا في الطاكوس ديالنا، الخبيزات ديالنا. اوبلا اوبلا. كنمشيو هكذا وراه تيكون رقيق رقيق رقيق. نحاولوا نجيبوها دائريه. باش ما يعذبناش نصايبو هادي ونديرو لها هكذا، نخلوها تريح. نخدموا الاخرى حتى هي كذلك ومثال، نخلوها حتى هي تريح باش يجينا ساهل، ما يعذبناش في الطليق. معليش واخا نرمو وحده فوق وحده ماشي مشكله. مع الطحين ما غيخليهاش تشد مع بعضياتها، غير يكون الطحين مزيان فيها. شفتوا ما كطلبش شي عناء كتير. هكا حنا كنرجعوا نبداو نخدموا تاني الاولى بالاولى. انا طلقتهم كلهم ب4. هذا كنبدا نرجع غير باش يساعدوني، ماشي غير باش ما يسخسخش شويه فيها، لان الطحين تيرجع وخصيصا الطحين الابيض، خصوصا الطحين الابيض تيرجع. الطحين عاون الطحين باش يساعدكم ما تلصقش. انا مستمره بهذه الطريقه هذه. انا مستمره هكذا حتى وكان هو. شفتوها كيفاش شنو كتجي رقيقه بزاف، السمك ديالها رقيق بزاف وكتجي عجينتها غزاله. ها قلا مباشره. انا غادي نوريكم الطياب ديالها كيفاش شنو كيكون. اللي ما كيتوفرش على مقلاه بحال هذه يستعمل غير المقله ديال المسمن ديالنا العاديه ديك الثقيله. هنا ما تاخذش الوقت بزاف. كنخلي هذيك كطيب حدايا. انا غادي نقلبها على الجهه الاخرى كتجي هكذا لانها تتكمل الطياب ديالها في البريسه. دابا نوريكم المرحله الاخرى الكماله ديال الطياب ديال العجينه ديال هذا الخبز ديال الطاب. بعد ما كطيب كتجي هكذا نص طيبه. عاونوا راسكم بالطحين، ضروري ملي تكونوا تديروا الطحين. الا ما كاينش طحين ما كاين والو، كتلصق ما غاديش تعطيكم، ما غتساعدكمش. لاصوص ديالنا ديال الفرماج ها هي كنديروها. كنزيدوا من لاصوص الشطه او الحاره. قلت لكم الحار كيبقى اختياري اللي بغاه. هذه لاصوص ديالنا. كنعاودو نطوه هكذا، كنطوه هكذا بحال شغل المسمنه هكذا. ريمي هكذا. ها هو الطاكوس ديالنا. كنجيبو الماكينه ديال بانيني تنوضعوه هكذا. غير جوج غير واحد كاع ماشي حتى جوج.
واحد بواحد بكل ببعض. هذه هي درنا فيها لاصوص وزدنا فيها الفرماج كتشوفوها هوايه اللي كيعجبو من عشاق الفرماج، القلوب ضعيفه من ناحيه الفرماج. كافيه فوالا. اوبا نطوها عاوتاني بنفس الطريقه. اي فوالا حتى طيب لينا هذه اللي درنا ونحطو هذه في الطاوه. الشكل ديال الساندويتش ديالنا ديال الطاكوس كيجي رائع وزال وكنتمنى من كل قلبي تجربوه. بارطاج. باي باي. باي باي.